هذا الشخص العادي كان بنص امريكا، كان ماسك هيك زي اكنه عصاية وكان عم يمشي فيها، او مش عم يمشي فيها، كان طاير فيها وكان موجود فوق الارض. وكل العالم اول ما طلعوا على انه كيف عمل هذا السحر الخطير، انه كيف طاير فوق الارض، وقعد ينتشر هذا الفيديو بكل مكان لحد ما هون وقف وقرر هون انه يكشف عن هاي الخدعة. واول ما وقف لحتى يكشف الخدعة بوقتها هون صار شيء. اوكي بنورجيكم شو صار شباب. بلد اتحداك تحط لايك وفولو باصبعك الصغير، صدقني ما رح تقدر، نص العالم ابدا ما رح يقدر. وقبل ما اكشف لكم الخدعة جبت لك تطبيق بخليك تتجسس على صاحبك على الواتساب، فيك تعرف مع مين عم يحكي وشو بيحكي كمان. اذا حابب تنزل معه علاقة تروح لولد عليه مثبت تكبس عليه وهيك مبروك عليك التطبيق. يلا شو ناطر؟ طيب كمان بدي احرق عليكم. شوف شو صار.